مبروك العواشر ورمضان كريم، يدخل عليك بالصحة والهنا وباش ما تمنيتي ان شاء الله. طولك ربي في العمر وتركب على شي حمار، ورمضان سعيد. الله يهنيكم. سلامة، ما تاكلوش بزاف.